قبل ما نبداو باش تكون لا كونسونطراسيون ديالكم او توب وتفهموا لي كور مزيان. بريميرمون ديروا لي كيت، دوزيامون بعدوا عليكم التليفون، تروازيامون سدوا السوشيال ميديا وعيشوا الكور. ليتس جو على بركه الله. السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ان شابيتر في لورغانيك 1 اللي هو ليفي اندكتيف. غنعرفوا شنو هو ليفي اندكتيف، منين كيجي، شنو لي غروبمون اتراكتيف بار افي اندكتيف، لي غروبمون دونور بار افي اندكتيف، غنعرفوهم شنو هما، كيفاش نكلاسيهم، باش من مورا نشوفوا لي في ميزومير اي ابري نشوفوا ليوتيليزاسيون ديالهم في لا بازيسيتي اي لاسيديتي. دونك نبداو على بركه الله. الوغ قبل ما نبداو باش نعرفوا سي كوا لي في اندكتيف، غنعرفوا ندويو بريفمون على لا بولاريزاسيون. لا بولاريزاسيون، هاد لا بولاريزاسيون سي كوا؟ دونك ناخذ مثلا عندنا هيدروجين، ياك هاد الهيدروجين لاصق في ان اوتر هيدروجين، دونك هاد الجوج بيناتهم كتسمى بلي ما كايناش اون با دو بولاريزاسيون. pourquoi parce que la liaison هنا راه سيمتريك، راه بحال اللي كاين هنا بحال اللي كاين هنا، دونك لا فورس اللي بيناتهم بحال بحال. با دو بولاريزاسيون. polarisation c'est bien. دابا الا خدينا باغ اكزومبل A et B، خدينا ان اكزومبل اللي فيه A وفيه B، داكور، وهاد A و B راه سون ديفيرون، دونك هاد لا ليزون اللي كاينه بيناتهم كتسمى سي اون ليزون، ياك، كي اي بولاريزي، كنسميوها ليزون بولاريزي. علاش؟ لان هادوك لي زيليكترون اللي كاينين ما بيناتهم غادي يمشيو فيغ لو بلو الكترونيغاتيف. باغ اكزومبل ناخذ بلي هنايا بي هو الالكترونيغاتيف، مثلا هنا في هاد لو كا بي الكترونيغاتيف كو ا، داكور، دونك كنديرو ان اون شارج بارسيال كاينه فوق بي، اون شارج بوزيتيف كاينه فوق ا اللي هو الكترو بوزيتيف. وهنايا كيفاش كنعرفوا الالكترونيغاتيفيتي؟ بيان سور راكم عارفين على حساب لو طابلو بيريوديك. علاش كيفاش؟ هذا سي ان اوتر سوجي اللي ماشي هو الموضوع ديالنا اليوم. دونك الالكترونيغاتيفيتي راه كتزاد كل ما طلعنا هنا وكل ما جينا هنايا كتزاد الالكترونيغاتيفيتي. سي بيان. دابا غير عطيتكم فكره دغيا على البولاريزاسيون باش ندخلوا في الموضوع ديالنا اللي هو ليفي اندكتيف. دونك نبداو. الوغ ليفي اندكتيف اللي خصكم تعرفوا سي كو il concerne les liaisons sigma, d'accord, il concerne les liaisons sigma, d'accord. ناخذوا ان اكزومبل، باغ اكزومبل عندنا CL لاصق في كربون في كربون في كربون. الوغ هاد CL شنو غيتسمى؟ هذا سي بيان سور راكم عارفين ان CL il est plus électronégatif، دونك الالكترونيغاتيفيتي ديال CL كبار من الالكترونيغاتيفيتي ديال لو كربون. فهاد لو كنعمل سيدي نعمل لا، هذا كيتسمى لو غروبمون بولاريزون. سي لو غروبمون بولاريزون. انا درتو بالحمر كاع لانه خطير جدا. لو غروبمون polarisant. Le groupement polarisant, le cas d'Yanna, il est plus électronégatif. Donc, il va attirer les électrons vers lui. Parce qu'il a une charge partielle, une charge partielle négative ou une charge partielle positive. Donc, tout simplement, l'effet inductif, une définition, c'est le déplacement, le déplacement des électrons, d'accord, le long de liaison sigma ou radimchi bien sûr vers le plus électronégatif. ناخذ un exemple بحال دابا مثلا الا خدينا لو فلوور لاصق في ان CH3 مثلا، داكور. هاد لو فلوور نتوما راكم عارفين بلي لو فلوور il est plus électronégatif que le carbone, donc il va attirer les électrons vers lui. انا نقدروا نقولوا جوج ديال الحوايج. نقدروا نقولوا ان F ان le fluor est attracteur يعني كيجر par effet inductif moins I، او لا نقدروا ندويو على لو كربون انه donneur par effet inductif plus I.
C'est bien, كنظن أنها مفهومة. Donc l'effet inductif en raison toujours par l'électronégativité. D'accord. نمشيو دابا les règles ديال l'effet inductif. نبداو la règle numéro 1. إلا بغيتو تدعمونا وتشجعونا باش نعطيو أكثر، ما تنساش أنكم ديروا سبسكرايب، جيم لا باج فيسبوك وبارطاجيو هادشي مع لي زامي ديالكم، وهكا إن شاء الله غنفاليديو كاملين. La règle numéro 1, il concerne tout simplement شحال غادي يبقى غادي لينا هذاك l'effet inductif. مثلا عندنا ناخذ الفليور، غنلصقو في ان كربون 1 2 3 مثلا نحبسو حتى هنايا. دونك حنا عارفين ان لو كربون الي الكترونيغاتيف، دونك غادي يجر عنده لي الكترون فير ياك. هذا غادي نديرو هكا، هذا غيزيد يجر، هذا غيجر، غتحبس هنايا. علاش؟ حيت كاينه اون ريغل كتقول لنا باللي ليفي اندكتيف، داكوغ، ليفي اندكتيف غادي نديرها او اي باش ما نكتبش بزاف، سو بروباج، ركزوا عليها مزيان هادي، سو بروباج لو لونغ دو 3 liaisons sigma, d'accord. Donc le roi elle s'annule, après elle s'annule بحال اللي طرا لينا في هذا لوكا ديالنا. دونك مشى لينا 3 liaisons après elle s'annule بحال اللي طرا هنايا. تو سامبلومون هذه لا بروميير ريغل ديال ليفي اندكتيف. ار لينا سيدي لا دوزيام ريغل اش كتقول لنا؟ لا دوزيام ريغل il concerne les alkyles. شكون هما لي زالكيل؟ هما اللي كنقول لهم بالعربيه الجذور اخ. هاد لي زالكيل كيفاش التأثير ديالهم على ليفي اندكتيف؟ غناخدو دو زيكزامبل بور بيان كومبروندر. غناخدو مثلا CH3 ياك، CH2 CH2 OH، وغناخدو هنا CH3 مع OH، داكوغ. دابا باش نفاسيليتيو لاطاش غادي نشيماتيزيو هذا بحال هكا، بحال هذا غنسميو R، هذا كامل R لاصق في OH، وهذا غنسميو R بريم لاصق في OH. دابا غتسولوني فينا، بيان سور حنا عارفين باللي او لو غروبمون او اش الي اتراكتور بار افي اندكتيف، و ار الي دونور بار افي اندكتيف بلس اي. دونك هذا راه غادي نمشيو لي الكترون دون سو سونس، هنا غنمشيو دون سو سونس. ولكن السؤال مطروح فينا هو لو ار اللي غادي يعطي اكثر، اللي عنده افي اندكتيف بلس اي دونور اكثر من الاخر. تو سامبلومون هاد لو راديكال ار elle est plus donneur que R'. D'accord? Plus donneur par effet inductif plus I. علاش؟ حيتاش dans les alkyles سمحوا لي سمعتوا الصداع شويه في لاغير بلون، راه هادشي اللي كاين حيت كنسجل بالليل. dans les alkyles plus، d'accord, plus le nombre de carbone augmente, d'accord, plus le nombre de carbone augmente, plus l'effet inductif plus I حتى هو غادي يكون élevé، d'accord. قالوا لها مزيان، plus le carbone augmente، هنا عندنا 1 2 3 carbone في هاد الالكيل، هنا عندنا un seul، donc هاد le groupement R il est plus donneur par effet inductif que ce groupement. هادي c'est la règle numéro 2. نمشيو la règle numéro 3. اش كتقول لنا la règle numéro 3؟ la règle numéro 3 كتقول لنا على les ramifications. كيفاش هاد لي راميفيكاسيون؟ ودابا حنا مثلا عندنا دو كومبوزي اللي عندهم مثلا لو ميم نومبر دو كربون. ناخذ مثلا CH2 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 عاوتاني OH ياك، وناخذ هنايا CH، هنا CH3 CH3 OH، داكور. غادي نشيماتيزو بلا ميم فاصون بحال اللي درنا قبيله. هذا سي ان غروبمون R اللي لاصق في OH، وهذا سي ان غروبمون R بريم لاصق في OH. شكون عاوتاني l'alkyle ولا le radical qui est plus donneur que l'autre? Tout simplement c'est celui-ci. Pourquoi? Parce que donc غادي نعاود نشيماتيزي R في l'effet inductif. l'alkyle R plus هو اللي عنده effet donneur كبر من الاخر، داكوغ. علاش؟ حيت كيف ما قلنا عاوتاني لوطخ ريغل اللي غادي نقولو هنا سي كو افيك لو ميم نومبر، داكوغ، افيك لو ميم نومبر دو كربون، يعني فاش كيكون عندنا ميم نومبر كو كربون، plus le nombre de ramifications augmente,
plus le nombre de ramifications augmente, d'accord, plus l'effet inductif plus I est élevé. D'accord. صافي حيت هنا الشور كاينين ramification هنا لا دونك واخا عندهم لو ميم نومبر د كربون مي لو بلو راميفيي هو اللي عنده effet inductif plus I élevé que l'autre. Alors دابا نمشيو نعرفوا لي غروبمون شكون هما هاد لي غروبمون اتراكتور باغ effet moins I يعني الكترونيغاتيف شكون هما لي غروبمون دونور باغ effet plus I ونشوفوا لو كلاسمون ديالهم زعما واحد فايت الاخر حيت هاد لو كلاسمون غيعاوننا من بعد احنا غادي نعرفوا من بعد في لي فيديو اللي جايين نكملوا. الوغ دابا لي غروبمون اتراكتور باغ effet moins I غادي نحطهم هنايا باش تسهل عليكم العمليه. دونك عندنا اول واحد سي الهيدروجين، من بعد كاين موراهم لي زامين هادو باش تعقلوا عليهم نعطيكم الطريقه هذه غتعقلوا عليهم بسهوله. هادو سي لو غروبمون سون امين. الا لاحظتوا انه كل ما كيتحيد راديكال وكيتعوض بهيدروجين كل ما كيتزاد هذاك ليفي اندكتيف موان اي. علاش؟ لحقاش قلنا ان لي راديكو عندهم افي اندكتيف دونور بلس اي، دونك كل ما كانوا غادي يقلوا ليفي دونور ليفي اتراكتور ديال الفونكسيون امين. من بعد شنو عندنا من موراهم تابعهم لو غروبمون ايتر، لو غروبمون ايتر، ومن مورا عاد لو غروبمون الكول. الا لاحظتوا لا ميم شوز هذا حيت هاد الاكسجين لاصق فيه راديكال دونك ليفي موان اي غادي يكون شويه اقل من اللي لاصق فيه غير الهيدروجين. وبقى لينا من بعد لي زالوجين حنا كيف ما كنعرفوهم سون الكترونيغاتيف دونك هما اللي بقاو ما قبل الاخير لي زالوجين. وهاد لي زالوجين اللي خصكم تعرفوا سي كو حتى هما كلاسيفيي سيلون كيفاش محطوطين كيف ما قلنا، حيت كل ما كتطلع الفوق كتكون بلوس الكترونيغاتيف. دونك في هاد لو كا لو فلوور غيكون هو لو بلو الكترونيغاتيف هو لو بلو اتراكتور باغ افي موان اي، عاد تحت منه سي ال، تحت منه بي ار، تحت منه اي. وبقى لينا لو ديرنيي سي لا فونكسيون نيترو NO2. هاد لا فونكسيون هادي هي لا بلو اتراكتور باغ افي موان اي. داكور كنظن انه سهله باش تعقلوا بالطريقه هذه لا لو غروبمون لو كلاسمون ديال لي غروبمون اتراكتور باغ افي موان اي. الوغ باسون مانتنون او غروبمون دونور، الناس اللي كيعطيو عندهم السخاء افي بلس اي. دونك حاجه باينه غادي يكون لي بروميي اللي غيكونوا هنايا اللي هما سميتو غيكونوا لي زالكالان. لي زالكالان هما اول وحدين كاينين هنا اللي عندهم اصغر افي دونور بلس اي، لي زالكالان. شكون اللي تابع لي زالكالان؟ راك عارفين الترتيب ديالهم سيلون لو طابلو بيريوديك، هما اول كولون. كاينين اللي حداهم لا كولون دوزيام اللي هما لي زالكالينو تيرو ياك. من بعد شنو كاينين لي راديكو ولا لي زالكيل. هاد لي راديكو كيما شفتوا كل ما كيتزاد لو نومبر د كربون كيتزاد ليفي دونور بلس اي اندكتيف كيتزاد. وبحال هادو مثلا عندهم لو ميم نومبر د كربون لو بلو راميفيه هو اللي مكلاسي احسن منه. دونك كما قلنا ديرنيامون كاينين لي زالكيل. وهكا غنكونوا دوينا بريفمون على ليفي اندكتيف لحقاش راه فيه بزاف ما يتكال، مي باش ما نطولش عليكم الفيديو حاولت نعطيكم لو نيسيسير باش تفهموا داكشي اللي جاي ان شاء الله. دونك جو سويت بون كوراج، الله يسهل عليكم في لي زيكزام ديالكم، ونتلاقاو فيديو جاي في ليفي ميزومير. تهلاو في راسكم.